السلام عليكم ورحمة الله. اليوم تصحيح تمرين شامل يجمع بين درسي المعنى في المستوى ودرس معادلة مستقيم. OEG معلم متعامد ومنظم. نعتبر النقاط A و B و C أن الإحداثيتين ديالهم. السؤال الأول: أنشئ النقاط A و B و C في المعلم OEG. أولا ننشئ معلم متعامد ومنظم، ثم ننشئ النقاط A ذات إحداثيتين 3 ناقص 5. النقطة A ذات إحداثيتين 3 ناقص 5، يعني الأفصول 3 والأردوب ناقص 5، إذا هنا غتكون النقطة A. النقطة B ذات إحداثيتين 1 ناقص 1، الأفصول 1 والأردوب ناقص 1، إذا هنا غتكون النقطة B. ثم النقطة C 4 3، الأفصول 4 والأردوب 3، إذا هنا غتكون. هذا هو الجواب ديال السؤال الأول: إنشاء النقاط A و B و C في المعلم OEG. السؤال الأول جاوبنا عليه، وإنشاء النقاط في معلم. ثم السؤال الثاني: حدد إحداثيتي المتجهة AB. زوج إحداثيتي المتجهة AB. إحداثيتي المتجهة AB ذات إحداثيتين XB ناقص XA، ثم YB ناقص YA. نعوض. AB تكون ذات إحداثيتين XB هي 1 ناقص XA هي ناقص 3. 3 يعني غتكون XB ناقص XA هي 1 ناقص 3. YB ناقص 1 ناقص YA ناقص 5، يعني غتكون ناقص 5. المتجهة AB ذات الإحداثيتين 1 ناقص 3 هي ناقص 2، ثم ناقص 1 ناقص 5 هي زائد 5. بالتالي AB ذات الإحداثيتين ناقص 2 ناقص 1 زائد 5 هي 4. كنتكلم على إحداثيتي المتجهة AB ضروري غيكون السهم فوق المتجهة AB، يعني ضروري من السهم. بالنسبة للجزء الثاني من السؤال هو: ثم احسب المسافة AB. بالنسبة للمسافة AB غنستعمل فقط هاد الإحداثيتين ديال المتجهة AB ناقص 2 4. المسافة AB تساوي جذر مربع المسافة AB تساوي جذر مربع ناقص 2 أس 2 زائد 4 أس 2. المسافة AB تساوي 4 زائد 16، ومنه المسافة AB تساوي جذر مربع 20. أنا باش كنتحدد عاوتاني على المسافة مكيكونش السهم فوق AB،
لكن تحدد على المسافة، تكون المربع ناقص 62 زائد 64. في هذه الحالة حسبت في السؤال السابق حسبت الإحداثيات ديال المتجه أ بي. إلا محسبتش الإحداثيات المتجهة أ بي في السؤال السابق، يعني القاعدة هنايا اللي غنستعمل هي أ بي، المسافة أ بي تساوي جذر مربع إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ أس 2. كنحسب بنفس الطريقة. ثم السؤال الثالث، حدد إحداثيتي النقطة D بحيث يكون الرباعي ABCD متوازي الأضلاع. إذا كان عندي ABCD متوازي الأضلاع خصني نخرج متجهتين متساويتين باش نقدر نلقى إحداثيتين ديال النقطة D. مثلا على ABCD متوازي أضلاع نلقى متجهتين متساويتين، مثلا المتجهة AB تساوي DC أو المتجهة AD تساوي المتجهة DC. مثلا نأخذ المتجهة AB تساوي المتجهة DC. لدينا ABCD متوازي الأضلاع يعني أن المتجهة AB تساوي المتجهة DC. يعني أن XB ناقص XA تساوي XC ناقص XD. كما شفنا إذا كان عندي متجهتين متساويتين يعني كيكون عندهم نفس الإحداثيتين، يعني الأفصول ديال المتجهة الأولى يساوي أفصول المتجهة الثانية والأردب يساوي الأردب. بعد إكغيك بي ناقص إكغيك أ تساوي إكغيك سي ناقص إكغيك دي. بعد نعوض بالنسبة لإكس بي ناقص إكس أ هو الأفصول ديال المتجهة أب، يعني غنعوض نيشان إكس بي ناقص إكس أ نعوضها بناقص 2، ثم إكغيك بي ناقص إكغيك أ هي أردب المتجهة أب، يعني غنعوض إكغيك بي ناقص إكغيك أ ب4. يعني أن ناقص 2 تساوي إكس سي هي 4 ناقص 2 تساوي 4 ناقص إكس دي. إكغيك بي ناقص إكغيك أ هي 4 كذلك تساوي إكغيك سي. إكغيك سي هي 3 ناقص إكغيك دي. من بعد عندنا ناقص إكس دي وهنا ناقص إكغيك دي، غنجيب ناقص إكس دي غنجيبها للطرف الأول غترجع إكس دي، كذلك ناقص إكغيك دي غنجيبها للطرف الأول غترجع إكغيك دي، وبالنسبة للأعداد نديهم للطرف الثاني. يعني أن إكس دي تساوي 4 زائد 2 و إكغيك دي تساوي 3
ناقص 4. إذن إكس دي تساوي 6 و إكس دي تساوي ناقص 1، ومنه دي ذات الإحداثيتين 6 ناقص 1. السؤال الرابع: حدد زوج إحداثيتي نقطة أ مركز الرباعي A B C D. مركز الرباعي A B C D يعني أن منتصف القطرين A C و إذا غنستعمل يا إما القطر A C أو القطر B نحسب الإحداثيتين ديال السؤال الرابع: مثلا منتصف القطر A C، منتصف القطر الرباعي A B C و A C. نستعمل فقط واحد القطر يا إما A C أو B D. يعني إكس أ تساوي إكس أ زائد إكس دي على 2 تساوي إكس أ 3 زائد إكس سي 4 على 2 تساوي 7 على 2. ثم إكس أ إكس أ زائد إكس سي على تساوي إكس أ ناقص 5 زائد 3 على 2 تساوي ناقص 5 زائد 3 ناقص 2 على 2 تساوي ناقص 1. بالتالي ذات الإحداثيتين 7 على 2 و ناقص 1. السؤال الخامس: حدد المعادلة المختصرة للمستقيم AB. المعادلة المختصرة للمستقيم AB. المعادلة المختصرة للمستقيم AB تكتب AB للمعادلة Y تساوي mx زائد b. أولا حساب الميل m. حساب m
نعلم أن قاعدة حساب الميل هي ميل مستقيم أ بي يساوي إكغيك بي ناقص إكغيك أ على إكس بي ناقص إكس أ يساوي نعوض إكغيك بي ناقص واحد إكغيك أ ناقص خمسة إكس بي واحد ناقص ثلاثة يساوي ناقص واحد زائد خمسة على ناقص اثنان تساوي أربعة على ناقص اثنان تساوي ناقص اثنان. إذا الميل هو ميل مستقيم أ بي هو ناقص اثنان. المرحلة الثانية إذن أ بي المعادلة المختصرة للمستقيم أ بي تصبح إكغيك تساوي ناقص اثنان إكس زائد بي. المرحلة الثانية حساب بي الأرتباطة الأصل. لحساب بي نستعمل نقطة تنتمي لمستقيم أ بي. عندي نقطتين تنتمي لمستقيم أ بي، يعني غنستعمل يا إما النقطة أ أو النقطة بي. مثلا نستعمل النقطة أ، لدينا أ تنتمي للمستقيم أ بي، يعني أن إكغيك أ تساوي ناقص اثنان إكس أ زائد بي، يعني أن إكغيك أ ناقص خمسة تساوي ناقص اثنان في إكس أ ناقص اثنان في ثلاثة زائد بي، يعني أن ناقص خمسة تساوي ناقص ستة زائد بي، يعني أن ناقص خمسة زائد ستة تساوي بي، أي بي تساوي واحد. بالتالي المعادلة المختصرة للمستقيم أ، بالتالي المعادلة المختصرة للمستقيم أ بي هي إكغيك تساوي ناقص اثنان إكس زائد واحد. السؤال السادس: هل النقطة F ذات إحداثية 6 4 تنتمي للمستقيم أ بي؟ السؤال السادس: F ذات إحداثيتين 6 4 تنتمي أ بي. كيكون عندي سؤال على هذا الشكل دائما كناخد المعادلة ديال المستقيم، يعني عندي المعادلة ناخد المعادلة ديال المستقيم أ بي، غناخد هاد المعادلة غنمشي لإكس غنعوضو الأفصول ديال النقطة، يعني هاد إكس غنعوضو بستة وغنحسب، يعني غندير ناقص اثنان إكس إف زائد واحد غنحسب. إلا لقيت في النتيجة أربعة يعني النقطة إف تنتمي لأ بي، لقيت في نتيجة تخالف أربعة يعني النقطة إف لا تنتمي لأ بي. لدينا ناقص اثنان
إكس إف زائد 1 تساوي ناقص 2 في 6 زائد 1 تساوي ناقص 12 زائد 1 تساوي ناقص 11. ناقص 11 تخالف 4. إذا نقطة F لا تنتمي للمستقيم AB. السؤال السابع: حدد المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا المار من F 6 4 والموازي للمستقيم AB. السؤال السابع: المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا المار من F ذات الإحداثيتين 4 والموازي. المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا تكتب دلتا المعادلة تساوي إكس زائد ب. أولا حساب الميل M. حساب M. لحساب M نستعمل خاصية التوازي. خاصية التوازي هي إذا كان مستقيما متوازيان فإن لهما نفس الميل. إذن حساب الميل لدينا المستقيم دلتا يوازي المستقيم AB. إذن ميل المستقيم دلتا يساوي ميل المستقيم AB يساوي ناقص 2. ومنه المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا تصبح Y تساوي ناقص 2x زائد ب. ثم المرحلة الأخرى هي حساب المرتوب عند الأصل ب. حساب ب. لحساب ب نستعمل النقطة F. أنا عندي المستقيم دلتا المار من F ذات إحداثيتين 6 4. النقطة F تنتمي للمستقيم دلتا. لدينا النقطة F 6 4 تنتمي للمستقيم دلتا. إذن YF تساوي ناقص 2 XF زائد ب. يعني أن YF 4 تساوي ناقص 2 في 6 زائد ب. يعني أن 4 تساوي ناقص 12 زائد ب. يعني أن 4 زائد 12 ب. أي ب تساوي 16. المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا Y تساوي ناقص 2x زائد 16. السؤال الثامن: حدد المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا بريم المار من A والعمودي على AB.
السؤال السابع الثامن عفوا. الثامن المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا بريم المار من أ والعمودي على أ. المعادلة المختصرة للمستقيم دلتا بريم تكتب على الشكل y يساوي x زائد p. أولا حساب m الميل. حساب الميل نستعمل خاصية التعامد. بالنسبة لخاصية التعامد، إذا كان مستقيمان متوازيان فإن جداء بينهما يساوي -1. لدينا دلتا بريم عمودي على مستقيم AB. إذن ميل المستقيم AB في ميل المستقيم دلتا بريم يساوي -1، يعني أن -2 في ميل المستقيم دلتا بريم يساوي -1، يعني أن ميل المستقيم دلتا بريم يساوي -1 على -2 يساوي 1 على 2. إذن المعادلة المختصرة لمستقيم دلتا بريم تصبح y تساوي 1 على 2 x زائد p، ثم حساب p الأرتوب عند الأصل. نعلم أن المستقيم دلتا بريم يمر من النقطة A. إذن لدينا A تنتمي للمستقيم دلتا بريم. إذن YA يساوي 1 على 2 XA زائد P، يعني أن YA ناقص 5 يساوي 1 على 2 في XA في 3 زائد P، يعني أن ناقص 5 تساوي 3 على 2 زائد P، يعني أن ناقص 5 ناقص 3 على 2، 3 على 2 في الطرف الأول، 3 على 2 تساوي P. يعني أن توحيد المقام موحد على 2، إذا نضرب ناقص 5 في 2 ناقصين ناقص 10 ناقص 3 على تساوي P. إذا P تساوي ناقص 13 على
دلتا بريم على إكس تساوي 1/2 إكس ناقص 13/2. ثم السؤال التاسع: نعتبر المستقيم د المعرف بالمعادلة المختصرة إذا تساوي ناقص 3 إكس زائد 6. ألف: حدد إحداثيتي النقطتين نقطتي تقاطع المستقيم د مع محور الأفاصيل ثم مع محور ثلاثي. النقطة M هي نقطة تقاطع المستقيم د مع محور الأفاصيل، والنقطة N هي نقطة تقاطع المستقيم د مع محور الآلتي. السؤال التاسع: ألف: حدد N تقاطع المستقيم د مع محور الأفاصيل. أنا باش نفهمو أكثر غندير واحد معلم تقريبي. مثلا هنا نعتبرو هذا معلم، نعتبرو هذا معلم، هذا مثلا معلم. هنا يكون عندي واحد المستقيم، مثلا مستقيم د، هذا هو المستقيم. هنا كيتقاطع المستقيم د مع محور الأفاصيل، نعتبرو هذه هي النقطة M. هاد النقطة M شنو هو الأفصول ديالها؟ الأفصول ديالها ميمكنش نعرفو إلا باستعمال المعادلة ديال المستقيم XM. وهنا بالنسبة للأرتوب راه باين هو صفر. إذا المستقيم د يتقاطع مع محور الأفاصيل في النقطة ذات الأرتوب صفر. هنا نقطة التقاطع مع محور الآلتي، هذه هي النقطة N. بالنسبة للنقطة L الأفصول ديالها في هذه الحالة هو صفر، والأرتوب هو YN. دابا بقى لينا نمشيو أول من السؤال M نقطة تقاطع المستقيم د مع محور الأفاصيل، الإحداثيتين ديالها، الأرتوب ديالها هو صفر، والأفصول غنحسبو انطلاقا من المعادلة المختصرة للمستقيم د. المستقيم د يتقاطع مع محور الأفاصيل في النقطة ذات الأرتوب صفر. قلنا هاد النقطة هي M. إذن M تنتمي للمستقيم د. إذن YM تساوي ناقص 3 XM زائد 6، يعني أن صفر تساوي ناقص 3 XM.
هذه معادلة من الدرجة الأولى المجهول فيها هو إكس إم، يعني أن نفس هذه راه متساوية، يعني ممكن نبدأ من ناقص 3 إكس زائد 6 كذلك تساوي صفر. إم زائد 6 تساوي صفر، يعني أن ناقص 3 إكس إم تساوي ناقص 6، يعني أن إكس إم تساوي ناقص 6 على ناقص 3 تساوي. بالتالي M ذات الإحداثيتين M ذات الإحداثيتين. الثاني من السؤال هو تقاطع المستقيم مع محور الآلة. إحداثيتي النقطة تقاطع مع محور الأراتيب. لكن التقاطع المستقيم مع محور الأراتيب النقطة ذات الأصول صفر. المستقيم D يتقاطع مع محور الأراتيب في النقطة N ذات الأصول صفر. النقطة N كذلك N تنتمي للمستقيم T، يعني أن YN تساوي ناقص 3 XN زائد 6، يعني أن YN تساوي ناقص 3 في صفر زائد 6، حيث الأصول ديال N غيكون هو صفر. إذن YN تساوي 6. بالتالي N ذات الإحداثيتين صفر 6. السؤال باء. السؤال باء تحقق أن المستقيمين D و AB متقاطعان. هنا غنكتب المعادلتين ديال D و AB. مستقيم AB معادلة Y
أ ب المعادلة المختصرة y تساوي فيها اثنان زائد واحد. y تساوي ناقص اثنان زائد واحد، و t المعادلة y تساوي ناقص 3x زائد 6. لاحظوا الميلين المستقيمين A B و T ميلين مختلفين، بالتالي المستقيمان متقاطعان. للمستقيمين ميلين مختلفين، إذا المستقيمان متقاطعان. لدينا ميل المستقيم AB يخالف ميل المستقيم D، إذا المستقيمان D و AB متقاطعان. سؤال ج، حدد إحداثيتين نقطة P تقاطع المستقيمين D و AB. ج لنحدد زوج إحداثيتين P نقطة تقاطع المستقيمين D و AB. في هذا السؤال سنستعمل النظمة. السؤال سنستعمل نظمة مكونة من معادلتي المستقيمين AB و D. لدينا معادلة المختصرة للمستقيم AB هي y تساوي ناقص 2x زائد 1، والمعادلة المختصرة للمستقيم y تساوي ناقص 3x زائد 6. هنايا عندي y مكتوب بدلالة x، غنزيد هنايا ال y غنعوضها بناقص 2x زائد 1. مثلا معادلة 1 معادلة 2. نعوض y بقيمته ناقص 2x زائد 1 ناقص 2x زائد 1 في المعادلة 2. المعادلة معادلة 2، يعني أن ناقص 2x زائد 1 تساوي ناقص 3x زائد 6، يعني أن المجاهيل في الطرف الأول المعالم في الطرف الثاني، يعني أن ناقص 2x زائد 3x تساوي 6 ناقص
1. يعني أن x تساوي 5. لقيت الأول هو x تساوي 5. من بعد نعوض x بقيمته 5 معادلة 1. نعوض x بقيمته 5 معادلة رقم 1. يعني أن y تساوي ناقص 2 في 5 زائد 1. يعني أن y تساوي ناقص 10 زائد 1. إذا y تساوي ناقص. بالتالي نضرب في إحداثيتين نقطة 5 ناقص 9. هنا وصلنا إلى نهاية التمرين. نقرأ في تمرين آخر إن شاء الله.